صافي، ما في اللي يخسر لك دماغك والله. تكلمي قولي اش بغيتي تقولي؟ الزبير على غندور، مال الزبير؟ نهار ما كنتيش تكرفص عليا وجفف بيا الارض وشويلي حدا الناس. اش دارت الزبير؟ تكلمي. انا نعاود لك شنو كيسحب لك؟ قلتي الغندور بانه غرق في الحبس ما عمرو يخرج منه. قوي ها مال خلي الربيع كلام كول كبير. باش نوريه بدا يحقر على العيالات. باش راجل هذا شبعتها. بس كتشوف بصحتك يا لو. اسمع نقول لك، إلا مت ما خسكش الطياق، لأنه خانكم في القبر تحت التراب. نقدر نخرج ونعنفش ليك وجهك، فهمتي؟ وجهك نعنفشو.